السلام عليكم خوتي مغاربه، مرحبا بكم في Marketplace Tanger العقاريه. ان شاء الله واخيرا اخوتي، الناس كتقلب على شي دار رخيصة همزه في برانس القديمة مع دار الصحافه. هذه كاينه بالضبط مع دار الصحافه، مع دار في الطهار ديال دار الصحافه، تنتحت في الوطية مع دار الصحافه. فيها السفلي والطبقه، السفلي والطبقه. الدار ديالنا semi-finie بالماء والضو ديالها، راه فيها الماء والضو، كتديها بالماء والضو ديالها. semi-finie، مفروقه ملبسه، فيها ال permis d'habiter. هذه الحاجة انا ناكد عليها، عندها ال permis d'habiter ديالها، بالماء والضو ديالها، فيها الماء والضو. السفلي والطبقة 55 في الارض، métrage 55 في الارض. الطابق الاولاني عطية 6 مترو والزياده، تبارك الله. الطريق الخامسة وجات في الطهار ديال دار الصحافة اخوتي، في الطهار موطع مزيون، الدار مشمسه كتشوفوا معنا في الصوره. الثمن ديال اخوتي 62 المليون، ثمن همزه، ثمن رخيص اخوتي، 62 المليون مع المفاهمه، ثمن قابل للنقاش. راه مولاها كينقص وراه يتفاهم معكم، اللي بغى يتفاهم واللي بغى يشوفها، وان شاء الله تديوها براس مال ان شاء الله. اللي مهتم، اللي intéressé، ها النمرة 105، اتصلوا بالسي محمد الوسيط العقاري ديالنا، ال number 1 في طنجه، رقم 1 في طنجه. اي نوع العقار اللي بغيتوه اتصلوا ب 105، النمرة السي محمد الوسيط العقاري. وشكرا، السلام عليكم. مع.